هسه الميناء، نزلنا من السيارة وحنركب يخت. هنا طبقنا السيارة، تعال وياي. هسه جينا هنا، هاي مكان الاستراحة بين ما يجي اليخت نروح للجزيرة. خوش، ابقوا وياي، هسه كلشي راح اشوفكم. هسه راح نصعد. هسه وصلنا لهاي الفيلا اللي داخل الجزيرة، راح نقعد بيها وراح اخذكم مكان يجنن، محمية حيوانات، سيارة كشف، يعني شنو الزرافة تطبلك بنص السيارة، شلون هاي اللي نشوفها بالفيديوهات. طبعا المكان يجنن، ليش؟ هدوء. شايفه من تقولين اريد اهج هجه ما مهجوجه بالمهاجير، تكون جزيرة ما بيها ولا بشر، هي هاي الجزيرة بس بحيرة تشوفون وراها البحر، بيها مسبح خاص خوش، وبيها محمية مال حيوانات. هسه راح اخذكم بيها. وطبعا المفروض اني استجم واعوف التليفون، بس ما اقدر ابات اذا ما اصور للحبايب، ما اقدر، ما ارتاح، لازم كل تفصيله اصورها. فهسه دا اصور حتى شنو نجهز نروح للمحميه مال الحيوانات. خوش، فترقبوا بقية الستوريات. باعوا حبايب، هاي الجزيرة اللي بس احنا حاليا، وهاي تسمعون صوت القاق. نعم. هاي اللي احنا كنا نحتاجها حتى ننهزم من ضغوطات الحياة. هنا ماكو بشر، بس انتو شو تريدين تسوين سوي، عيطي هوسي، ضغوطات الحياة كلها. هاي بيما نتذكركم حبايب، بس المعذربات يعرفون يردون. هاي منو؟ احنا متشوقين لهذا المكان لان راح نقعد بهاي السيارة، وتكون كلها مفتحة من كل الجوانب، وتجي الزرافات والشغلات. تعالوا وياي. حمدية تشرب مي، كاتلها العطش، سود علي حمدية. شنو هالطوش هالجمال؟ عمي هيبة حمدية، شوف مشيتها. Who wants to be in a staring contest with me? They will win, trust me. بعدها تشرب مي. 3, 2, 1. بس باع مشيت حمدية، أنا ما باع المشية مال حمدية. So this is a young male. He's still burning his antler. So only one for now, which is a little bit sad so he escaped. But we are supposed to get more zebras end of this year. What happened to him? هذا غزال عملاق، شوفوه هاي بالحقيقة كلش عالي، يعني للبعض ويا حدود الهاي، وش كبره.